Mechanical ventilator care during intubation and care after intubation ventilator care. ده بروسيجر، احنا قلنا اي بروسيجر افتكر المثلث، عندك 3 زوايا، عندك 3 رؤوس 3 angles، nurse patient البروسيجر نفسه اللي هو الميكانيكال فنتليتور، yourself prepare yourself لازم تكون عارف البيشنت ده عنده ايه infectious disease، ايه نوع البي بي اللي انت هتلبسه اثناء التعامل مع البيشنت. طيب البيشنت نفسه مين البيشنت، الانديكيتد ايه الانديكيشن اللي هقول البيشنت ده محتاج للميكانيكال فنتليتور. الميكانيكال فنتليتور نفسه ازاي هوصل البيشنت على الميكانيكال فنتليتور، وكمان ايه الكير اللي انا هقدمها للبيشنت ده اللي على فنتليتور، وكمان دور مهم جدا اثناء الويننج، ازاي هقدر اعمل ويننج للبيشنت من على الجهاز. ونيجي الراس المثلث وهو البيشنت. طيب انا مين البيشنت اللي محتاج انه ينحط على ميكانيكال فنتليتور، هنحط على انفيزيف ميكانيكال فنتليشن. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن انفيزيف ميكانيكال فنتليشن. بيشنت كريتيكالي ال، بيشنت اللي عنده هايبوكسيميا، التركيز الاكسجين في الوضع عنده قليل. البيشنت ايه تاني اللي البي اي سي 2 بتاعته عاليه، فاكرين البارشر بريجر اوف الكربون دioxide. يعني وظيفتك كنيرس الاسسمنت، تسحب ارتريال بلود جازز، اسسمنت شايف البيشنت قدامك بيستخدم الاكسلري ماسل اثناء الانسبيريشن او اثناء الاكسبيريشن او الاثنين مع بعض. ايه تاني الجلاسكوما سكيل لازم مهم جدا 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 في الاسسمنت بتاعتك، اقل من 8 معناها البيشنت في محتاج يتحط على فنتليشن، في مشكله البيشنت الوعي، في مشكله في الوعي بتاعه، فالبيشنت عرضه جدا للاسبيريشن، فمحتاج ان هو ينحط على ميكانيكال فنتليشن. نيوروجيكال ديس اوردر، شايف البرين اللي انا حطاه لك ده، افتكر على طول اي نيوروجيكال ديس اوردر. الناس اللي عندها مشكله في مثلا تيومر ولا حاجه مأثره على الريسبيراتوري سنتر في البرين، عندهم مشكله في الماسلز، مش قادر الاشارات ما بتوصلش بشكل كويس للماسلز، او ان مش قادر يحصل الاكستنشن اللي احنا قلنا عليه، وان يعني القفص الصدري ينكمش او ان هو يتمدد. كل دي مفيش اشارات عصبيه واصله للعضلات. تمام، مهم جدا. الانستيزيا، بيشنت هيعمل سيرجري جنرال انستيزيا. تمام. الانديكيشن تاني، شوف انا عايزك تبص على قرايه الاي بي جي. لو بيشنت بريسبيراتوري اسيدوزس البي اتش بتاعته اقل من 7.25، البارشر بريجر للكربون دioxide اكتر من 50، ودي مهمه جدا. احنا قلنا ان الغازات دي بتتنقل عن طريق فرق الضغط. الريسبيراتوري ريت لو اكتر من 35 او اقل من 10، فين الاسسمنت بتاعتك، كل ده معتمد على الاسسمنت بتاعتك. فكل الحاجات دي مهم جدا ان انت تكون عارف. طبعا برضو في الكارديو بالمونري ارست البيشنت بيحتاج ان احنا نعمل له انتوبيشن ونحطه على الميكانيكال فنتيليشن. طيب احنا عندنا كام نوع للانتوبيشن؟ عندنا الرابid سيكونس انتوبيشن والكراش انتوبيشن، اللي انت بتقوم شادد فيه الكراش على طول قار في حالات الكارديك ارست، وتبدا تعمل الانتوبيشن. خلاص عرفت ان المريض بتاعك محتاج انه ينحط على ميكانيكال فنتيليشن، يبقى وقت اهم حاجه الاجراءات الورقيه يعني ما تقلش اهميه عن الشغل التاني. هتاخد الكونسنت بتاعتك من الكير جيفر، هتبدا تحضر في البروسيجرز نفسه. على من ضمن الادوات اللي احنا بنحتاجها، محتاجين اللارينجوسكوب. احنا عندنا نوعين من اللارينجوسكوب زي ما احنا شايفين، عندنا الميلر وعندنا الماكنتوش. الماكنتوش بنستخدمه الموست كومن يوز، يعني الميلر ممكن تشوفه كتير شويه في البيدياتريك بيشنت، او ممكن استخدمه برضو البيشنت اللي عنده مشكله في الديفيكالت كانوليشن، في الديفيكالت انتوبيشن. المهم بالنسبه لك كنيرس انت تبقى متاكد ان انت لما تيجي تحضره الهاندل بتاعه الميلر تبقى راكبه في البليد، والهاندل بتاعه الماكنتوش راكبه في البليد الماكنتوش. زي ما انت شايف هو ليه سايز برضو مختلفه، فانت الدور بتاعك زي ما احنا قلنا انت بتشيك وتتاكد ان الهاند كل قطعه في المكان بتاعها. تاني حاجه بتشيك على اللايت، لازم اللايت يكون قوي جدا عشان خاطر الفيزيشن يقدر يشوف وهو داخل.
بعد كده طب ايه الاي تي تي اللي انا هستخدمها؟ زي ما انتم شايفين دي البورتكس البورتكس اي تي تي، ودي الموست كومون، يعني ديت اكتر حاجه احنا بنستخدمها واكتر حاجه منتشره وموجوده يعني. وفي منها القفض والانقفض، دي زي ما انتم شايفين قفض هي فيها طبعا في سايز مختلفه، ودي بيميزها انها سيمي ريجيد، وبرده ليها اسم تاني اسمها المارفي تيوب عشان المارفي اي اللي موجوده. ودي الرابر تيوبس. الرابر تيوبس دي يعني هي مش بتستخدم كتير، بس هي اتعملت، يعني هي موجوده من الرابر. هي مشكلتها طبعا انها ممكن تتني بسهوله. بيستخدموا طبعا معاها الستيل عشان يقدر الفيزيشن او الار تي يدخل وهو بيتعملها. ودي الري انفورسد تيوب، زي ما انتم شايفين في زي سلك واير موجود جواها. دي بتكون فيرمد اكتر وسهل اكتر ان الفيزيشن يستخدمها. هي بورتكس برضو اللي هي بنسميها الري انفورسد تيوب. ودي نوع ثالث اللي هي الروبر شو، ديت دبل لومن زي ما انتم شايفين. ودي بتستخدم لو انا عايزه اعمل مثلا انهاليشن للليفت لانج بس، او اعمل انهاليشن للرايت لانج بس. وهي بتستخدم عموما في حالات الثوراسيك سيرجري، يعني لو انا عايزه انفخ على رئه واحده. تمام. طب انا ازاي اقدر احسب مقاس الاي تي تي لو في النيو بورن؟ من الانكافد باخد من 3 ل 3.5. تمام. عموما النيو بورن طبعا انا بستخدم فيها الانكافد. طيب من سنه ل 8 سنين انا عندي المعادله لو انا هستخدم الانكافد اي تي تي هقول ان الايدج على 4 زائد 4، وليكن في سبيل المثال البيشنت عنده 4 سنين، فاقول على 4 على 4 فيها الواحد زائد 4 يبقى 5، يبقى انا هستخدم له انكافد اي تي تي 5. لو هستخدم القفض اي تي تي هيبقى هستخدم 4.5. طيب طبعا بيشنت على فنتليتور انا محتاج ان انا احطه على فولي كاس عشان اقدر احسب الانتيك والاوتبوت. ففي الاطفال لو انت مستخدم اي تي تي مقاس 5 هتضرب في 2 يبقى 10، يبقى ده مقاس الفولي كاسيتر. طيب ازاي ان انا هشوف اللمس هدخلها لحد قد ايه؟ هتضرب مقاس الاي تي تي في 3. فانت مثلا لو هي مقاسها 5 هيبقى في 3 يبقى 15، يبقى انت اللينس بتاعك 15. ولو محتاج تركب شيست تيوب يقال برضو ان افضل مقاس للشيست تيوب انك بتضرب الاي تي تي في 4. دي برضو المقاسات اللي ممكن نستخدمها بالنسبة للأدلت. يعني مثلا عندك هنا من 8 سنين ل 10 سنين ممكن تستخدم من 6 ل 6.5. الأدلت في ميل من 7 ل 7.5، والميل من 8 لحد 9.5 عادي ممكن ان انت تستخدمه للأدلت ميل. طبعا البلين هي اللي هنا مقصود بيها الأنقبض والقبض. فلو انت هتركب في البلين 7.5 يبقى انت هتركب في القفض 7. طب الديبس لو بيشنت ادلت بنقول ان هي شود بي بليزد ات الميد تراكيه او بيلو الفوكال كورد ب 2 سم. يعني الادلت ميل تقريبا عندي 23 سم والادلت فيميل عند 21 سم. ده الفيكسيشن بتاع اللينس بتاعتنا. طبعا ده بيختلف سواء انت هتركب التيوب نفسها نيزل ولا هتركبها اورال، بتختلف. فالصح زي ما احنا قلنا اول خطوه خالص. ندخل بعد كده على الانبوباك. طبعا البيشنت ده لازم يكون متوصل في السرير فلوميتر، والفلوميتر ده متوصل بالانبوباك، وطبعا انت موصله رافعه لاعلى حاجه خالص اللي هي 15 لتر بير مينت، وبتنفخ للبيشنت لمده 3 دقائق لحد ما الساتوريشن بتاعته توصل ل 100%، وبعد كده بتبدا محاوله الانتيوبيشن. طيب بعد كده الانبوباك احسن حاجه ان انا همسك بتقنيه السي اي شيب اللي هم زي ما انتم شايفينها، هي ماسكه محوطه حوالين الانبوباك. دي احسن ماسكه هتمنع الليكج وهتقدر تدي الاكسجين بشكل كويس. وكمان وضعيه الراس نفسها هيد تلت تشين ليفت دي احسن وضعيه ان الاكسجين يدخل بشكل كويس. ايه تاني؟ ازاي هتقدر تظبط الريت بتاعتك؟ فانت حاطط ريت معين في دماغك. لو قضلت مثلا 12 فانت تحاول تدي ال 12 نفس في الدقيقه، 10 نفس في الدقيقه على سبيل المثال. طبعا السكشن ماشين لازم تكون متوصل جنب ورا الفنتليتور، وتدي السكشن تيوب للفيزيشن عشان يقدر يشفط كويس عشان خاطر الرؤيه تبقى كويسه. وده الوضع المثالي للانتيوبيشن اللي هو سنيفنج بوزيشن. شوف احنا عاملين ايه، حاطين زي بيلو عند الشولدر وعاملين اكستنشن للهيد. ده وضع ممتاز جدا عشان يسمح برؤيه كويسه، وبيساعد برضو في دخول اللارينجوسكوب، واحسن وضعيه لعمل الانتيوبيشن. وقت تثبيت الأنبوبة لازم يكون عندك إجابة ل3 أسئلة. أول حاجة إيه هي السايز اللي أنت استخدمتها للإي تي تي؟ تاني حاجة إيه الطيب بتاعها، هل هي قفض ولا أنقفض؟ طب لو هي قفض هل هي انفليتد ولا ديفليتد؟
السؤال التاني الدبس او الليفل، هي على ليفل كام؟ لان الثلاث اسئله دول حضرتك هتجاوب عليهم في الاندورسمنت، فلازم تكون عارفهم. طيب انا هعمل فيكسيشن، ممكن استخدم اللي انتوا شايفينه ده سيليكون. ده حلو جدا انك بتقدر تحرك التيوب يمين وشمال، بس لازم تختار حاجه يعني حجم مناسب عشان تمنع الميديكال ديفايس اسوشيتد بيجر انجري المشهوره قوي بالاي تي تي تيوب. طيب لو انت هتثبتها، كلنا عارفين اللي هي الشريط 2 شريطه، بجيب 2 شريطه، بحط شريطه فوق كده زي ما انتم شايفين تحت الانف، والطرف الثاني بقوم لفه حوالين التيوبه، وبجيب شريطه تانية بحطها تحت الفم، والطرف الطرف بتاعها بقوم لفه حوالين الاي تي تي. ممكن اعمل نفس الشرطين من اليمه الثانيه. امسك السماعه واتاكد ان الاكسجين داخل في الناحيتين او الهواء داخل في الناحيتين زي بعض. احط السماعه عند البايلاترال ميد كلافيكال لاين هنا وهنا، وهحط برضو عند الميد اكزيل لاين هنا وهنا، وبحطها عند الابيجاستريم عشان اسمع الصوت كويس واتاكد انها تمام. ممكن كمان استخدم الكربونوميتر لو اللون اتغير من اللون البربر لليلو، يبقى هو كده الانبوبه متركبه تمام. ممكن كمان استخدم الاكس راي الايديال تيوب بوزيشن، بنلاقيها ما بين التي 3 للتي 4. كده انا خلاص اتاكدت بنسبه كبيره جدا ان الاي تي تي موجوده في مكانها. ممكن اركب تراكيوستومي لو في مشكله في اي اوبستراكشن فوق، ما اناش عارفه اركب الاي تي. بيشنت على اي تي بقاله فتره طويله وهيحتاج التراكيوستومي انه يكون على فنتليتور لفتره طويله، فده وقت تركيب الفنتليتور. او البيشنت في ديفيكالت انتوبيشن مش قادرين خالص نركب ولازم ينحط على فنتليتور، فاحنا في الوضع هنستخدم التراكيوستومي. طيب انا طبعا البيشنت لازم محتاج ميديكيشن، لازم محتاج سيديشن، لازم انيم البيشنت، ومحتاجين ماسل ريلاكسنت. فدي الموست كومون ميديكيشنز احنا بنستخدمها. وطبعا هو انا لازم فولو للبروتوكول تبع المستشفى، كل مستشفى بيكون ليها بروتوكول. في ناس بتستخدم المودوزولام والفنتانيل، بروتوكولز مستشفى مثلا بيستخدم الفنتانيل والمودوزولام، فانا بفولو للبروتوكول بتاع المستشفى. بلس طبعا كمان البيشنت كونديشن، البيشنت ده هايبرتنشن، ضغطه عالي، ضغطه واطي، انا هشوف الميديكيشن المناسبه ليه. تمام. في حاجه مهمه جدا اسمها الفنتليتور اسوشيتد ايفنت، لازم تكون عارف ايه العناصر التابعه ليها. وعلى فكره ده من الموست كومن كويشنز للانترفيو. الفنتليتور اسوشيتد نومونيا بالفايف اليمنتس بتاعتها، البيبتيك ألسر ديزيز، هاخد انتي اسيد، الجاسترو انتستينال بليدنج، الاسبيريشن زي ان انا امنعها، الفينوس ثرومبوزس والبروبلم والسكريشنز. الفايف اليمنت للفاب باندلز مسؤول عن الباندلز اللي بتعملها البيشنت النيرس اللي حضرت الانتوبيشن، والديلي نيرسز كل صبح هتيجي هتعمل الاورال كير ويز الكلورهكسيدين، هتتاكد ان البيشنت بياخد انتي اسيد، ان البيشنت ده على ديلي سيديشن، الديب فينوس ثرومبوزس حسب بروتوكول المستشفى متطبق. وطبعا الهيد اوف ذا بيت دايما يكون اليفيتد. الديلي نيرس هتعمل كل الحاجه دي وتشيك عليها، وبعد كده بتصاين. ان شاء الله استنظروني في الجزء الثاني والفنتليتور مود. اشوفكم بخير.